سمعت يا ضاحي خنثان، سمعت من هم اصل العرب، سمعت يا ضابط امن القحاب، يا ضابط امن الدعارة في دبي وفي الامارات. هذا الخنيث قال لك لو اليمن اصل العربة ما اتشرفش اننا اوقع عربي. انت عربوك منين؟ انت عربي يا فتال؟ منين انت عربي؟ منين؟ انا بطلت اسب، انا تزوجت وتبت وبطلت اسب. حمود خرج الكتالوج. يلعن سب والد والدي. يلعن والد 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 على اللي ما يتشرف انه يمني ولا من اصل العروبة. خلاص انزل. خاطره. الان نسحب ال fuck you من فوق ترامب والجماعة ونرجمها لا طيز ضاحي خنثان هذا الذي مدري ماله زاعل من اليمنيين، ضابح كل شهرين يطلع يقول اليمن مشي اصل العربة اليمنيين لعبوا بك وانت صغير، يمكن اليمنيين لعبوا بك وانت صغير. ها انيك عارك انا يا ابن الزنوه. يعني واحد ما يتستاذن، ما تستاذن واحد يذكرك ولا يفعل فيديو على شيء، ما تستاذن. بس انا بشرت يعني ناس راسوني قالوا ادخل بس ما يشتي هذا ابن القحبه هذا، وانا دخلت بشرت ما يشتي ابن القحبه بس، ولا انا ما اشتيش اسب، والله ما اشتي اسب ولا اشتي افعل حاجة، وانا تبت. حمود نيك عارة يا يلعن والد والد والده اللي ما يتشرف انه يمني ولا يكون من اصل العروبة. خلاص ارجع عمو. خاطره. يلعن عار امك يا فتح. حمود نيك عارة يا حمود. انا انك والد والد. الله.